شيء البارحة؟ ما حصل شيء من الولاية؟ والله ما حصلت، بس هذا ال headphone. وانت شنو حصلت؟ والله كل شيء ماكو، اقول لك هي الناس تاكل كل شيء. بالضيم. والله ما ادري. تروح الشغل؟ لا. والله ما جاي اروح، نضال بالضيم. ليش؟ ما تدري وين تروح. ليش؟ تعال وديك وانعاش مالك. ما رجعه، ما رجعه. تعال جيبه وانعاش، شنو عبالك؟ وانا عبالي التليفون وشفت ال headphone بذانك؟ هك اياه. هو منين التليفون؟ تحكي صدق انت؟ هسه قلت لكم عيفوا هذا الحكي، اذا قلت لكم شيء. خير صاير؟ قعدوا خلينا نسولف. خوفتنا، قول شنو؟ شنو خير يوسف، غلقتنا؟ خويا لقيت جنطه مال فلوس. ايوه، هسه وينها؟ وين لقيته؟ وين لقيته يوسف؟ اصبر نوقف، الجنطه موجودة بس اريد مكان نقال نمي الفلوس. يمي يمي يوسف، يوسف يمي يمي يمي. وقف وقف، لا يمك ولا يمك، انتم اثنينكم ادري بيكم حرامية. شو تقولون اضمها يم الاعمى؟ اي خوش فكرة، وينك واحد يفكر يبوق له اعمى. يلا تعال قمونا مشونا. يلا قومونا. سرح شونا. تعالوا هنا هنا. يوسف جت وين ضامه؟ حتى الجني الازرق ما يدري بيها وين. تعال تعال تعال، هاي هاي. جيبها جيبها جيبها. قلتم هاي الفلوس ما حد يدري بيها بس انا وانتم. هو يعني يدري، ما تقدر يعني يدري، بس اقدر ايش قد بيها فلوس؟ انت ما شفتها ثقيلة بيها ملايين. بس اشوف انه يوم ونحسبها. okay بس تعطينا لو لا؟ اكيد يوسف يعطينا. صدق كذا ما اعطيكم، امشوا امشوا. ولك حرامات هاي الفلوس تروح لثلاثة. والله ما دريت بيك انت مثل ابليس تريد تاخذهن. قصدك ناخذهن؟ شلون يعني ناخذهن؟ يعني بعد شلون؟ ناخذهن انا وياك من يم العمه ونذبها براسه. شلون؟ انا اقول لك شلون، الليلة بالليل نروح ونبوكهن من يم العمه، وين يدري يوسف؟ متفقين بس انا وياك بالنص. متفقين. يلا قوم. ما جاي اشوفه. شوف انا راح اروح اشوفه وارجع، انتظر هنا خاف يجي واحد. يلا بسرعة بس مو تتاخر. يلا. شوف اقول له هو جاي يصلي هناك، فاحنا شو نسوي هسه؟ خلي يخلص الصلاة ونروح ندخل من هنا، افتهمت؟ عبد الله انت مطي، خلينا نروح نستغل الفرصة قبل لا يخلص الصلاة. اسمعني، انت ظل هنا لا يجي واحد ويكشفنا، انا راح اروح اجيب الجنطه وارجع. خلينا نروح وياك انا. يعني ما راح وياي، خاف يجي واحد اعطيني خبر على مود اطلع بسرعة، افتهمت؟ يلا روح شاب بسرعة انتظر. ظل هنا انت. ها شو البشر؟ ولك يمكن يوسف جاي وماخذها قبلنا. ما هي دورت عدل لو لا؟ دورت عدل. شوف خلينا نروح لا يشوفنا واحد هنا. قومنا. هالجنطة ماي اكيد عبد الله عقيل ماخذيها. بسيطة انا اعلمهم، بسيطة. يا ابوي ها قواك الله. قواك الله، هلا بيك. شلونك اليوم؟ والله الحمد لله زين. اقول لك شو ما تبين هالايام ما تجيني؟ وين عندي شغل انا البستان وكل شيء فوق راسي. قواك الله، الله يساعدك. اقول لك هاي الشغلة اللي وصيتك عليها جبتها لي؟ اي هذا جبته. بارك الله بيك. ها جبته. اريد من عندك شغله واحدة بعد. شنو نقول؟ اكو طاسه هاي هنا يمي. ايه بيها ماي. ايه حط بيها وخليها هنا على موت حتى من يشرب من عندها جريد يموت. خوش تدلل. اي والنعم منك. انا خادم ولوبي. لا استغفر الله استغفر الله. هاي بس مو تشرب من عندها التي. لا ما اشرب من عندها. إيه؟ لا ما اشرب. وهذا الزائد راح اخليه. اي خليه، حطه هنا حطه هنا. يلا خليها هنا. خليتها هنا. اقول لك ارد اقول لك شغله. شنو يقول؟ لا ماكو شيء ماكو شيء. شنو يقول؟ شو يقول؟ لا ماكو شيء ماكو شيء. براحتك. هذا راح اخليه هنا. اي خليه هنا خليه. وانا راح اروح. تروح وياي ولا تبغى هنا انت؟ اقول لك صدق انا اليوم ضايج، خذني وياك. تعال امشي يلا. يلا قوم يلا يلا امشي. احنا فاتتنا شغله، شلون ما رايحين قدامه وماخذين الجنطه؟ هسه احنا زلمة اثنين ياخذها من عندنا واحد؟ كلكم قطيتكم. شنو يا خالد؟ انا سطيت بيكم وضميت الجنطه قدامكم تاخذوها من وراي؟ يعني يا ماخذ الجنطه شنو؟ قال انتم ماخذيها؟ واحنا عبالنا انت اللي ماخذها. احنا احنا قدامك ما لقيناها. شغلكم انا اكيد لعبه ماخذها. هو يمكن لعبه ماخذها. قومنا يلا نروح ندورها. تعالوا كل من يدور مكان، يلا اتطشروا. اي وين ماي؟ هاي شفتوها؟ ماي. احسن شيء خلينا نقعد ننتظر دعمه. يلا انت صدق تحكي؟ شنو تريد تفضحني؟ شنو مثلا شنو قل لي؟ بويا لازم نحكي وياه، هو اللي ماخذها. هسه خليه يجي ونشوف، انتم ليش تستعجلون؟ يوسف اعطيني ماي. اقعد اقعد. من انتم؟ من انتم؟ اقعد. تعال اقعد. قبل فترة خلينا يمك جنطة، وين موديها؟ علي من تحجون؟ يا جنطة انا ما اعرف. لا تعرف كل الزين عليه من نحكي، الجنطة وين مخليها؟ انا اعمى وين اشوف؟ وش دراني انتم مخلين جنطة هنا؟ وينكم؟ وينكم؟ وين رحتوا؟ لا حول الله. هسه انا جاب الجنطة يمي هنا. ولك يا جنطة ها؟ هاي الجنطة جايبها لكم من حقكم. ولك انت حتى اللي عنده عيون ما سوى هاي سوايتك وتقول الجنطة ما حد يجيبها. اخوي ايش شبيك؟ ايش بيك عقيل؟ عقيل شو عقيل عقيل عقيل. خلينا شوي مو تشبه كذا. يا اخوي بطني. هاي شبيكم؟ هاي شبيكم؟ هاي صار فيكم؟ شنو صاير هنا؟ قولوا لي شنو صاير؟ ردوا علي ايش بيكم حاجوني؟ ردوا علي ايش بيكم حاجوني؟ حاجوني ايش بيكم؟ ردوا علي. هاي وين كنت؟ صار لي ساعة انتظرك. وين؟ بالبيت عندي شغل. هاي شنو هاي الجنطة؟ اقول لك خذ هاي الجنطة شوفها، افتحها وشوف شنو بيها. هاي شنو هاي؟ كلها فلوس هاي، منين اجتك هاي؟ هاي هي اجتني مو انا رحت لها. شلون يعني؟ هسه سالفتها طويلة بعدين اسولف لك. اريد من عندك شغلة. شنو؟ اريدك تاخذها وتعرضها وتشوف ياهو راعيها. وانا وين اعرف راعيها؟ اذا انطاك مواصفاتها راح يطلع هو راعيها. ان شاء الله. يلا خذها وروح. خادم ولوقي. خذها وروح. اذا حلال راح يطلع راعيها.